Trap King، واحد ال rappeur اللي حنا نشوفوه شخصية أكثر من كونه rappeur. بالك بزاف عباد ومن ضمنهم انايا نتبعو، بصح ماشي على جال الغنى، نتبعو على جال ال personnalité اللي هو راه يمدها في ال social media، على جال النصائح تاعو والاعلانات تاعو اللي la plupart يكونوا نافعين. بالنسبة ليا Trap King هو مؤثر اكثر من كونه rappeur، باش انك تشوف بنادم يدير غنى يوصل ملايين المشاهدات، ولكن المتابعين تاعو الاغلب يتبعوه على جال الشخصية تاعو والكاريزما تاعو في ال social media، عفسه بزاف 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 قليله. دوك تجيني وحده نسويه في عمرها 3 سنين تبدا تقول لي: وش فيه Trap King هذا؟ وش عجبك؟ و je sais pas. مع انه Trap King معروف بانه يدير بزاف les vidéo clips ويدير بزاف غنى مثير للجدل، الا انه انا بنادم نقول لازم نكونوا كيما Trap King. دوك تجي ليا واحد هكا راسو مربع يقول لي: what شفت، what are you talking bro، like Trap King rapper بعيد على ربي، je sais pas. no، this is not the case. ال case انه في زمان اللي رانا فيه، la plupart تاع العباد كي يكونوا يديروا في كاش منكر ولا مبليين بكاش منكر، la plupart يقول لك ارواح تسيي معايا، ارواح دير معايا، ارواح دير هكا. but Trap King is not like the other. Trap King بكل بساطة هو يدير هاد العفسة، هو يدير الغنى والراب ويقول لك بعد على الغنى والراب وهاد العفسة ماشي مليحة. هاد العفسة فكرتني في عفسة حكاها لي بابا ما عندناش بزاف، كان يقول لي بلي العباد هذوك ماشي رجال، وحكى لي l'histoire تاع صاحبو، c'est que هذا صاحبو كان عنده دراهم من وراء هاد الافعال. خطرة عيط له من برا، هو بابا كان داخل في الدار، صاحبو هذا عيط له لقى طرف تاع ممنوعات، ما حبيتش نقول شنو، شوف بالك الفيديو يصرى له كاش عفسه ولا copyright ولا كاش عفسه. لقى طرف تاع ممنوعات هكا وجا من هو كبير في الطوموبيل تاع السيد، كي عيط له جاي حط يدو، صاحبو ضرب له يدو، قالو انا ربي بلاني بهاد العفسة، ما لازمش نطبعك على راسك باش تروح هاد العفسة. صح انه هاد العفسة غلطه باش ديرها نتايا، سواء كانت غنى ولا ممنوعات ولا شراب ولا اي عفسه في هاد الدنيا، المهم انك انت عارف بلي هاد العفسة غلطه. like حاجة مليحة كي تعرف بلي العفسة اللي ديرها غلطه، انك تكون واصل درجة الوعي انك عارف بلي هاد العفسة اللي ديرها غلطة وتأمر الناس انهم ما يديروهاش. عفسة مليحة malgré انك راح تبان في اعين الناس عفسة واحدة اخرى، شغل يولي يقولوا لك كيفاش ندي النصيحة من بنادم يدير هاد العفسة. trust me، كاين عفايس malgré que على بالنا بلي حرام ان نديروهم، لكن رانا مجبرين ان نديروهم وحنا رانا حابين نحبسو ما نديروهم. like لو كان تسقسي la plupart تاع العباد اللي يتكيفوا، وعلى بالنا بلي الدخان حرام، ماشي مكره ولا مكروه ولا شي، حرام لانه يضر النفس. لو كان تسقسي n'importe quel واحد fumeur تقول له علاش ما تحبسش ما تكيف هكا ولا je sais pas، يقول لك يوجعني راسي، عفايس هادو، يبدا يلقى سبايب. انت تشوف بلي هاد السبايب هما عفايس وهميين ولا juste des limites او يديرهم لروحو باش زعما، ولا des raisons يعطيهم لروحو باش زعما escape reality. this is not the reality. شغل النيكوتين راهو خلاه مدمن على هاد العفسة. لكن اذا كان بنادم واعي لدرجة انه انت هو راهو يتكيف، jamais لا قال لك هاك تكيف ولا قال لك هاد العفسة، ولا انت سيتي تكيف وقال لك حبس ريح ما تكيف، like هادي عفسه لازم نتعلموها كامل. ماشي لازم انه انا ما نديرش هاد العفسة باش ننهيك انك ديرها. دوكا par exemple كيما Trap King، الماكلة اللي دخلها للدار ولا دراهم اللي يجيبهم باش يقدر يعيش، بالك ممكن Trap King مزوج وحنا ما على بالناش. bon دوك يروح يديروها في ليرير ولا كاش عفسه هكا shit. المهم بالك هذوك الدراهم لم يدخلوه هما دراهم الوحيدين اللي يقدر يدخلهم، بالك ما لقاش خدمه، بالك je sais pas، I don't know. ما تقدرش تعرف الوضع تاع البنادم. كيما البنادم اللي taking drugs، اللي يدي la drogue، شغل ما تقدرش تعرف الوضعية تاعو. تقدر تعاونو okay يبدا يحبس بالعقل، بصح ما تقدرش تعرف الوضع تاعو، ما تقدرش تعرف علاش هو يدير هكا، وهي اصلا facilement تعرف الادمان، like حاجة ما يقدرش يحبسها، شغل خلاص تعود عليها وما يقدرش يكمل نهاره بلا بها. so انك تشوف بنادم يدير الراب وينصح الناس عفسه مليحة، عفسه مليحة فاهم، شغل من ال côté هذا عفسه مليحه، شغل بنادم على بالو بلا يدير عفسه غلطه وهو استعرف بلي هاد العفسة غلطه. خلاص ما انك تروح تقول له اي تا rappeur ما يحقلكش تنصح و je sais pas، قول له ربي يهديك، ان شاء الله تحبس الغنى، ان شاء الله يدخلوا لك دراهم تشوفهم بلي حلال ولا je sais pas. malgré que نشوف بلي Trap King ينفع comme influenceur اكثر من اللي يكون rappeur. dude، الانسان هذا عنده اثر ايجابي كبير بزاف في الفيديوهات اللي يديرهم، اكثر من الاثر اللي يديروه في الغناء تاعو، وهذه عفسه ايجابية تروح تحسب ليه، شغل عفسه مليحة. C'est عفسه اللي نفتخروا بها. So التصرف الصحيح انك تشوف بنادم يدير عفسه وينهى عليها، انك انت تعاونوا باش ينهي عليها، شغل تعاونوا انه يحبس هاد العفسه، en même temps تدعمو. تاني من وقتاش ولات النصيحة مقتصرة على بنادم ولا زوج؟ ماشي لازم الامام اللي ينصحك، n'importe quel واحد يقدر ينصحك. Like المهم هو محتوى النصيحه، ماشي البنادم اللي يمدها لك. Par exemple انا بنادم قريت maths technique واني نقرا في la fac دوكا هندسة ميكانيكيه، mais نقدر نمد لك نصيحة scientifique على الجسم تاعك اللي تقول لك نقص الزيوت الغير طبيعية parce que ترفع مستوى الكوليسترول. عطيت لك نصيحة ماشي في ال domaine تاعي، بصح نصيحة تاع الصح ولازم تدي بها. So that's it. تراب كينغ يدير الراب ماشي معناتها ما يقدرش يمد نصائح اخلاقية ولا فايس هكايا. وهاد العفسة لو كان تخمم فيها عفسه مليحه، لو كان n'importe quel واحد ينصح الحالة راح تولي خير، malgré que ماشي ال domaine تاعك، بصح على بالك بلي كاينه عفسه غلطه ولا عفسه مليحة في هاد العفسة تنصح بها، ça fait un grand plaisir. شغل عفسه لازم كاع نتعلموها، لازمش تخليها تقتصر على بنادم ولا زوج ولا هذا ولا هذاك ولا je sais pas شكون انايا. C'est الحاجة اللي لازم كاع le monde يتعلمها، soit تكون rappeur، je sais pas، تدي la drogue، n'importe quelle عفسه لازم تتعلم انه تعطي النصيحه. وبما انه هاد العفسة انا تعلمتها من طراب كينغ، حبيت نعطي نصيحة لطراب كينغ. خويا زكريا طراب كينغ، انت بنادم ما شاء الله عليك، تصلي، دير sport، دير بزاف فايس. اخي طراب كينغ، عندك تاثير بزاف كبير في ال social media، لو كان تقدر تستغل هذا التاثير باش تدخل به دراهم حلال خير ليك، شيك شغل العفسة مليحة ليك. Donc c'est mieux لو كان تستغل هذا التاثير بلاص ما انك دير غناء اللي يجيب لك الايتم ويجيب لك فايس ça va pas، وانت tu sais بلي هاد الفايس بلي ماشي مليح ليك. Donc de préférence لو كان تستغل التاثير تاعك انك تنشر الايجابيه، الطاقة الايجابيه، النصائح الملاح بطريقة مليحة كيما راك تستعمل دوكا في تيك توك تاعك وانستغرام تاعك، بلاص ما انك تنشر الغناء، parce que الغناء ماشي مليحة وراح تتحاسب عليه بعد الموت تاعك، شغل سيئات جارية بالك يكون هكاك شغل على ال vide. ويا هذا واش حبيت نقول لكم، هذا هو الموضوع تاعنا تاع اليوم. و je sais بلي la plupart راح يتخربسوا، شغل في العنوان اني كاتب لماذا يجب ان اكون تراب كينغ. Je sais c'est bizarre، but yeah، that's it. ان شاء الله الفيديو عجبكم، ما تنساوش ال j'aime، abonner و peace out. تلاقاو فيديو جاي.